اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد خير خلقك. سلام حبيباتي مشتركاتي الوفيات، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم la vidéo تاعي بأتم الصحة. كما راكم تشوفوا حبيباتي، جيتكم اليوم بفيديو جديد و vlog في بيت اهلي، يعني مقتطفات البنات، يعني نص الفيديو راهم من بيت اهلي ونص الباقي راهم من داري، يعني كما نقولوا كملت لكم الروتين في داري. كما راكم تشوفوا هنا حبيباتي راني في دارنا، راني في الكوزينة تاع ما راكم تعودتوا عليها وقيله. هنا امي الغالية البنات راهي كانت راح دير لنا الكروكي داك تاع الصينية نفطروا به، حنايا كي نتلموا هكذا في دارنا تحب ديرونا نفطروا به الصباح، ساهل ماهي البنات. حبيت انا نشاركو معاكم، قلت لماما هاتي نديرو انايا ونعتو لصحاباتي ومشتركاتي الوفيات باش يدوا فكرة منه. كما شفتوني البنات انا كنت درت كيله تاع البيض والكيله تاع السكر مع رشه تاع الملح ورشه تاع la vanille، خليتهم البنات كما نقولوا يعني كما تحبي تخلطيه بال batteur ولا تحبي تخلطيه غير بال fouet كما درت انايا هكذا برك، يعني بالخلاط اليدوي حتى يولي هذاك الخليط تاعك تاع السكر والبيض يولي رغوي. بعدا كسات نوليو نكملوا les ingrédients تاعنا الاخرين. هنا بعد ما كنت خلطتهم bien بال bien يعني البنات حتى تحصلت على ذاك البيض تاعي ولا blanc. ومن بعد زدت له البنات كيله تاع الزيت، يعني الكيله البنات ديري الكيله اللي كي حابة، انا الكيله تاعي هزت لي 4 بيضات كما راكم تشوفون. الكيله هذه يعني البنات كامل عندكم بربي ان شاء الله في البيوت، parce que هذا الموديل يعني كامل شراو منه في رمضان، عليها عن بالي بلي عندكم منه، واللي ما عندهاش معليش دير الكيله اللي حابة هي. وثاني البنات بعد ما كنت خلطت هذاك الزيت درت لها كيله ثاني تاع نشا ولميته بالفرينه مع 2 اكياس تاع خميره كيميائية، يعني لازم البنات ديروا 2 باكيات تاع خميره parce que على حسب باش يجيكم شوية طالع. وال moule يعني البنات اللي حابين ديروه نتوما ديروه مش مشكل، ال plat تاع ال four او يعني كما نقول البلاطو تاع الكوشة تاعكم الكبير، انتي واش راكي حابة تحبي. حتى انك البنات ديروه في les caissettes، يعني هذوك les caissettes تاع les madeleines تجي كل حبه كروكي تاع وحدها. كما راكم تشوفوا هنا ماما كانت خلطت الخليط تاعنا بزاف بزاف، يعني كما نقولوها هنا هذه الام تاعي هي اللي راهي تخلط البركة البنات. واش يجيكم البنات لازم الام تقول لك كي غلطتي في هذيك وكي ديري هذيك وهاتي وهاتي ندير انا، وقلت لها سيدي هاكي ديري نتيا. ولات هنا كما راكم تشوفوا البنات لميتو بالفرينه ودهنت البلاطو تاعها، دارت له ورقة طهي ودهنته بشوية تاع الزيت وكبت هذاك الخليط تاع الكروكي كامل. كما قلت لكم البنات يعني هذا الكروكي ساهل ماهل يوجد في وقت قصير، والله يا البنات غير ان ماما غدرناها العشوه في دقيقة والله العظيم، يعني ما طولناش خلاص كنا شربنا به القهوة. هنا امي بعد ما كانت درتو في البلاطو تاع ال four كانت كسلته كامل بشوية تاع الزيت من فوق، يعني تستعاني بالزيت البنات ما تنشفوهش بزاف وما تخليوهش جاري، يعني شوفوا يعني كي تعودوا تمسوا فيه ما يتلصقش في اليدين، و même temps البنات هو يكون طري باش يجينا خفيف ما يكونش كيما نقولوا ناشف. كما راكم تشوفوا هنا امي راهي تستف فيه كامل واش يجيكم الله الله قلبيتو مسطاره سيدي الله يبارك. من بعد البنات ما رايحين نسقمو، راح نديرو البنات هنايا بياض صفار بيضاء، راح نديرو شوية تاع الكاكاو وندهنو من الفوق وندير بالفرشيطه كيما العادة، يعني كيما الكروكي هذاك اللي معسل اللي راني مدايرته. ومن بعد كسيتك البنات نوليو نحكمو ندخلوه لل four على 180 درجه. من بعد ما يكون البنات طلع وشفتوا les côtés تاعو حمار وشعلوا له شوية من الفوق وخرجوه هو سخون يا البنات، وانتوما تحكموا تدهنوه بال confiture يكون شوية جاري ما يكونش البنات يعني بزاف ناشف. كما راكم تشوفوا هنايا ال confiture تاعنا راه جاري يعني الله يبارك ماهوش ثقيل. رايحين البنات هنا ندهنو كامل الكروكي نتاعنا. شوفوا البنات كيف راهم ولاد عمي وخويا يستناو في الكروكي ما نحكي لكمش راهم يستناو بفارغ الصبر يحوسوا ياكلوا. كما راكم تشوفوا هنايا ندهنوه كامل البنات، يعني ندهنوه طبقه اولى ونزيدو ندهنوه طبقه ثانية كما راكم تشوفوا. هنا البنات هنا بعد ما كنت دهنت الكروكي نتاعي كامل بال bien، صدقوني البنات يعني يوجد في وقت قصير، مليح القهوة العصر، مليح تنوضي صباح هكذا ديريه مثلا كما نقولوا يجيبوك ضياف على غفلة هكذا كما حنا ماما تلمينا عندها ديرتونا toujours ماما، يعني والله دايما كي نتلموا عندها والله يجيو خوالي وخالتي هكذا toujours نديرو هذا الصينية تاع الكروكي وتحمر الوجه يعني وما تتعبش، يعني دقيقة في وقت قصير توجد. كما قلت لكم البنات انا كنت درت كيله تاع البيض، كيله تاع السكر، وكيله تاع الزيت وكيله تاع النشا، la vanille ولا زوج باكيات تاع الخميره ورشه تاع الملح والبنات ونلموه بالفرينه. ما اسهل من هذا الكروكي، يعني اسهل من الكروكي هذا ما كانش، الحق تاع ربي. انا قلت لكم انا ثاني كنت في داري نديرو، كنت عند بيت شيخي ثاني هكذا كي يجيو سليفاتي ويتلموا مع بعضهم، والله يا البنات غنضرب لهم هكذا كيما نقولوا وحده كيما هذه، غير الله يبارك نشربوا به القهوة 3 ايام ولا 4 ايام حنا نشربوا به. وهنا كنت زينت البنات، كانت امي الغالية عندها شوية تاع noix de coco محمص بالكاكاو، بنين بزاف ومرحي، يعني كنت درتو البنات انا من فوق هكذا كتزيين خفيف. mais كاين اللي يحب يدير الكاوكاو ثاني، تقدري البنات ديري الشيكولا ذوبيها عادي وديري هكا خطوط هكذا كتزيين، ما ديريش confiture. وكنت قطعته، لازم تقطعيه وهو سخون، ما تخليش ثاني يبرد parce que هكذاك راح يتفرتت لك ويبس، لازم تقطعيه وهو سخون. قطعية كيما تحبي، حبيت تقطعيه طويل، حبيت تقطعيه كيما قطعته انا هكذا مايل، يعني انتي واش راكي حابة. هنا بعد ما كنت قطعت الكروكي نتاعي كنا شربنا القهوة، الله الله، انا امي الغالية وخواتاتي ولاد عمي الله يبارك. وهنا راح نوجدوا الغداء انا وماما. شوفوا هنا امي كانت الغالية كانت toujours كي يقعد الخبز الصابح تحكم البنات دير فرماج، دير له زيتون كحل، دير له معدنوس، دير له شوية تاع les épices هكذا، وتدهن هذاك الخبز كامل وتحمصه في الكوشة به غير ما يترميش وبه ياكلوه الاولاد. كما راكم تشوفوا هنا امي كانت دارت بطاطا كوشة وانا كنت درت لها روز بالجنحين، يعني والله يا البنات ما احلى البساطة، يعني انا وخواتاتي والعيلة تاعي صدقوني هي البنات، يعني لمتنا والجماعة مع بعضانا وكي ناكلوا مع بعضنا في طابله واحدة، هذيك هي الفايدة، يعني واش ناكلوا ولا واش ما ناكلوش ما هيش الفايدة. واكيد امي الغالية ما تخليناش نروحوا حنايا البنات، يعني بناتها المتزوجات غلا دارت لنا العشاء، كانت دارت لنا البنات بربوشه الله الله بالعصبانه. واش نحكي لكم، سهمنا ديما تخليه هنا، انا ما درتش سنة العصبانه البنات، كان الكبش تاعي شوي صغير درتها يعني كيما نقولوا شوية تاع دواره، قلت خليها للشتا ان شاء الله وناكلوها. وهي كانت دارت العصبانه امي، كانت طيبتها لنا الله يبارك امي، يعني العصبانه تاعها ما تتشبعش البنات، تهبل تهبل والله العظيم. يعني ما كانت يعني كنت يعني كيما نقولوا غايبة، كنت في داري كي وجدتها زعما كي دارتها ودارت لها les épices والحمص وهذوك المصارن وكيفاه حكمتها بال cure-dent، ما تخيطها ماما ما والو، دير لها بال cure-dent برك ما تتحل ما والو. كيما راكم تشوفوا كنت انا فورت لها البربوشه وكانت هي نصبتها، كنا سقمنا الطابله انا وخواتاتي، تلمينا مع بعضنا كامل يا البنات. واش نحكي لكم، انايا مرت عمي جديتي، يعني دار وحده وكلينا في طابله وحده الله يبارك. والله يا البنات محلى لمتنا ومحلى جمعتنا. وهنايا كنت رايحة لداري كما راكم تشوفوا الى طريق بيتي ومستعمرتي. هنا بعد ما كنت وصلت البنات، شوفوا البنات يعني الام الجزائرية كي تعود مروحة بنتها تعبي لها في الكابي، تعبي عبي عبي عبي، والله طوموبيل البنات ما قدرت تتحرك. كما راكم تشوفوا هنا juste ما وصلت خبيت قشي كامل هذاك اللي جبته معايا، ومن بعد فتحت التواقي هويت الدار كامل ولل ménage ننطلق. كما راكم تشوفوا هنا اول حاجة جبتها هي لبست البشماق نتاعي، حاشاكم حاشا قدركم. جبت هذا صانيبول البنات، حبيت نوريه لكم، روعه يا البنات. هذا بريلكس يعني حريم السلطان يا البنات، روعه روعه، ذوق goût تاع fraise يعني يهبل يهبل، ريحته تهبل، liquide يعني يرغوي ثاني البنات. شوفوا البنات كيف راني راغي به، يعني تقولي الله يبارك درت لي زيز، وانا ما درت لا زيز لا والو، والله غير هو وحده يرغي. ديري bouchon هكذا بدون تسياق وتخلطي وكي تكبي، والله يا البنات يعطيك واحد الرغوه تهبل. هنا البنات انا كنت رغيت الحيلة كيما خليت حتى بلاصة، قلت الرغي قبل ما نرقد، اصلا انا نخاف من الحشرات هكذا، نخاف كش ما نلقى كاش حاجة، كي نجي من دارنا طول لازم نكب الماء، ما نخلي حتى قرنيه به يطمن قلبي في داري. كيما راكم تشوفوا هنا كنت رغيت الحيلة مرة ال chambre تاع بيت يعني النوم تاعي، كان زوج تاعي هكذا كيما نقولوا يغطي السير باك mais يخربط فيه وخلاص. واش يجيكم من الراجل عايشك، نقول له عايشك حشك حك تواليت، حك الحوش هكذا، سيق الحوش، والله والو يا البنات، غير كيما نروح كيما نجي كيما نخلي داري الحمد لله نفرزها، يعني ما نخليش لامي نسيق ونروح. بصح لازم المراة كي تغيب على دارها سمانه ولا سمانتين، والله غير الدار غير تلقاوها غير مدوده، يعني كيما نقولوا ما تشوفوش غير الدودة وصاي. هذه هي. كنت راغيت البنات الحيلة كامل، الله غالب يعني، والله غالب، الله غالب ربي يعلم. انا ما نحبش نطول على داري، mais الله غالب مع المرض ومع مع rendez-vous تاع الطبيب، عايشك تروحي وتجي في سخانه، واللي ما عندوش طوموبيل الله غالب، سما لازم نقعد البابا هو اللي كيما نقولوا عنده طوموبيل يديني ويجيبني، ما نضرش رايحة وجاية بعيد الحال، يعني واش يديه يعني واش يديني ويجيبني. المهم الحمد لله يا ربي. نسال ان شاء الله ربي يجيب الشفاء برك ويفرحني ربي، هذا ما كان. وتالي راه يجي النهار وراني نقعد في داري ما نخرجش خلاص، نقعد انا ووليداتي وراجلي. كيما راكم تشوفوا هنايا كنت البنات سيقت الحالة كامل، ما خليت حتى بلاصة، يعني فروطواريتها كامل الدار، نرجعتها تشعل تبرق. يعني زوجي تاعي يقول لي يخا ما عييتيش الطريق والاخر وزيدي من فوقها تكبي الماء. قلت له واش راح نديرو حنا، ما نقدروش نروحوا للدار ونرقدوا فيها، او نحسها راهي مدوده اقسم بالله، وما نسيقهاش وما نبردش قلبي وما نغسلش البيبان هكذا، وحشكم ما نحكوش toilette و douche مسقم ما يبردش قلبي. هنا الحوش تاعي ثاني البنات كنت سيقته رجعته يبرق، نحيت له كامل هذاك الريش تاع البصله كان طاح لي، رغيت الطابله رغيت الطابونه، نظفته رجعته يبرق. باش قلت العشوه كي ندير العشاء نقعد متهنيه، نجي في الحوش هنايا برك وندير عشية مستراحه ما بيا ما عليا. كيما راكم تشوفوا هنا كانت يعني الحالة راهي كي بالمغرب هكذاك، كنت خلصت سيقت يعني فرست الحالة من راس، سقيت ال plantes نتاعي. شوفوا البنات كيف ذبلت لي خلاص ما يتوليش خلاص باش يسقيها والله. وانا والله كي نعود كيما نقولوا مانيش في الدار ننساها، حق تاع ربي الله غالب. وهنايا كنت دخلت للدار البنات نشفت الحالة خلاص. كما قلت لكم انا كي نعود طالقه الماء ويعني والرغابي وذاك ما نحبش نشف بهذاك balai magique، parce que هذاك تاع حاجة خفيفة برك تاع مسيح ولا تجوزي هكذا كما نقولوا نشافه هكذا برك، معليش ديري به. mais كي تسيقي وتكبي الماء ما تنشف غير البيدون ونشافه حاشاكم تعصري وتعاودي تنشفي. حبيباتي مشتركاتي الوفيات، هنا بعد ما كنت طرحت الحالة نظفتها، درت ال couvre-lit تاعي هذا البوردو، طرحت الاخر descendu lit. البنات ما نشتيش نطرح قلت لكم في الصيف الزرابه، درت غير هذه صغيرة باك تويل هكذا كيما نقولوا السرير، ودرت الاخر les tapis تاع الباب. اما بالنسبة لل chambre تاع القعاد هذه يعني غرفة القعاد، يعني كما نقولوا حنايا بيت القعاد، مديره فيها la télé، مديره فيها يعني زوج les bancs، ومديره فيها زربيه خفيفة. كنت سيقت تاني البنات الكوزينة. شوفوا البنات والله العظيم غير خلصت طاحت الظلمة، يعني مانيش كيما قال هذاك في النهار، والله غير انا خلصت من وهي طاحت الظلمة. الله غالب البنات، هذه حالة اللي ما يروحوش بكري. انا ما روحتش نقولوا جوية، وصلت جوية 4:45، هذيك ايام اللي بديت وانا نسيق ونفرس جيت قد قد. حبيبتي ما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه. ان شاء الله ربي كان الفيديو تاعي نال اعجابكم. ما تنساوش ديروا لي j'aime و comment زوين، وبالنسبة للجنود الخفاء اقعدوا تتفرجوا وما ديروا والو.